كل عام وانتم بألف خير، إن شاء الله دائما تكونوا سالمين. أنا عم متفائلة إنه 2024 بداية خير. بتمنى هالسنة تكون نهاية لكل الحروب بالعالم، بتمنى هالسنة تكون بداية للسلام اللي كلنا بنحلم فيه واللي كلنا بنتأمل إنه يعم حياتنا وبلادنا. كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير جميعا، إن شاء الله دائما تكونوا سالمين. طبعا بتمنى الخير لسلاف وحمزة وعلي، وإنه أيامهم تكون كلها فرح وحب. في أمنيات كثير يعني، بس هو الأمان والاستقرار، يعني الإنسان يكون هيك من جوا مرتاح، يعني هي الشغلة عن جد ما بتنشرى بالمصاري. أنا عم متفائلة إنه 2024 يكون هيك بداية خير. الصحة والسلام، تخلص هالحروب ونضل كلياتنا بصحتنا النفسية والجسدية. يعني أنا بضل بقول وبدعي بقول الله يديم علي صحتي وضل قدرانة أشتغل وما أحتاج حدا بحياتي. بس أتمنى أن نكون نحن بالنا مرتاح رايقين، لحتى شعور القلق هو شعور بشع، فرحنا جيل خليني قول قلق باختلاف المستويات مع الكل.